هو مش عارف ان انا في المستشفى؟ يحرق نادر على اللي جابه نادر، على اليوم اللي شفنا فيه نادر، كان يوم اسود. انت لسه بتفكري فيه؟ صباح الفل يا باشا. ده انت بتراقبني بقى؟ عفوا يا باشا، بس كنت عايز حضرتك في حاجه كده. بس انجز. لا ما هو مش هينفع هنا يا باشا، على جنب. ماشي يا عم رضا، عن اذنك يا روحي روح معاه على جنب. تعال يا عم رضا. حلو الجنب ده ولا تحب نشوف جنب تاني؟ جميلة باشا. اتكلم، ايه اللي جابك؟ نور. هو مش الموضوع ده خلص خلاص؟ وبعدين ما انا عارف انك بتحبها يا اخي، اوعى تكون فاكرني عبيط ياض. واديني بقى سبتها لك، عايز ايه تاني؟ انا بحب نور، بس نور بتحبك انت. عارف يا باشا، نور زي اي بنت نفسها تحب وتتحب، ولما جت تحب عمرها ما هتختار واحد زي انا، شكله وحش وتخين. بس زي حالتي كده ما ينفعش يحب ولا يتحب، اخره يحب اجمل واحده في الدنيا وهي كمان تحبه بس في أحلامه، وما يرجع للحقيقة تاني والواقع يتجوز أول واحدة ترضى بيه بشكله. نور بتحبك أنت يا باشا، يا بختك، يا ريتني كنت أنت. بقولك إيه، أنا مش فاضي للكلام ده. استنى يا باشا، نور تعبانة أوي في المستشفى بقالها مدة، وزيارتك ليها هتفرق كتير قوي. انا مش بقول لك كده عشان مصلحه ليا، عشان خاطري. روح لها حتى لو نص ساعه. طب وانا ايه اللي يخليني اعمل كده؟ عشان انت راجل جدع، ونور كمان تستاهل. زيارتك ليها مهمه قوي يا باشا، حتى لو مش هترجع ليها تاني اعتبرها صداقه بريئه. قلت بتوجعني وبصرخ نفسي تسمعني.
تعالى يا رضا، تعالى يا رضا، يا رضا تعالى، ما تخافش. تعالى يا ولد ما تخافش. الله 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 الله، ده انت زعلان قوي. اللي زعلك قوي كده يا رضا؟ انا عارف جواك حاجه عاوز تقولها لي، وما تخافش. انا مش لاقي حد يحبني ومالي صحاب. اللي ما بيحبش يا رضا هو اللي ما بيتحبش، وعلى قد الحب اللي في قلبك هتقدر تزرع الحب في قلوب كل اللي حواليك. وانت يا حبيبي جواك قلب كبير، ده انت كلك قلب. بس قلب تايه مش عارف سكته فين، بيدق على كل البيبان والناس، يدق على باب نفسه. رضا حب نفسك، خش جوه نفسك، شوف نفسك اجمل واحد في الدنيا. واوعى يا حبيبي، اوعى تدور على الدفى في قلب غيرك، دور على الدفى جواك. ولما تحس بالدفى جواك كل اللي بيحبوك هيجوا يدفوا في حبك. ولما تتوه وتحتار دور على اللي بيحبك بجد، مش اللي انت عايزه يحبك. وساعتها بقى اللي بيحبك هيجي لغاية عندك. لما يحس ان غطا حبك اتزاح من عليه وحس بالبرد، حس بالبرد قوي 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 قوي. انا مش فاهم حاجة يا جدي. لا انت فاهم، فاهم كلامي كويس قوي يا رضا. انت بتكلم مين؟ بكلمك انت يا ولد. طب باص عندك ليه؟ باص عندي ليه؟ ما انا معاك اهو، وهفضل معاك، هفضل معاك مهما العمر يعدي، برضه هفضل معاك، هفضل معاك لغاية آخر المدى. حد لسه بيسمع الحاجات دي يا رضا؟ انا انزل لي بقى. ايه يا نور، انا مش قلت لك رقصتيني؟ لو العربيه فيها حاجه رن عليا وانا هاجي لك. ما هي العربيه ما فيهاش حاجه بصراحه يعني كده. امال انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ جايه لك بقى عشان تعزمني على شوكولاته.